السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وصفه جديده. هذه واحد السلطه اللي غادي تنال اعجابكم، واحد السلطه اللي ملكيه وراقيه، كتجي من اروع السلطات بلمستي الخاصه اللي خدمتها على شكل تورته، على شكل طبقات هكا، اللي نالت الاعجاب الكليانات داتها من عندي. نتمنى ان شاء الله هاد السلطه تلقى استحسانكم. لعشكم كالعاده الله يجزيكم بخير، فضلا ليس امرا. ما تنسونيش من لي لايك، الله يجزيكم بخير، فضلا ليس امرا. ونمشيو ان شاء الله الطريقه. هنايا هاد الطبسيل، هذا طبسيل كبير، هذا كيتكرا عند تريتور، جبتو لي الكليانه. صافي خديت هنايا السانطير، كنشارككم به دائما عندي في عده سلطات، وتا الاخت اللي خدات عندي هاد لا كوموند هادي بغاتها بالسانطير. هنا خديت السانطير اللي سلقته صفيته، درت معاه واحد الكميه ديال الفلافل في الالوان الخضر واحمر واصفر، اللي صوتيتهم هكا في شويه د الملح والبزار والزيت، ودرت معاه واحد الحك ديال كبير ديال المايز، ودرت معاه الطون صافي والمايونيز شويه الملح والبزار، وكنخلطها حتى كنبريسيها بهذا الشكل هذا. هذا السانطير هذا يعني الاخت قالت لي ما شاء الله عليك، يعني قليل باش شي وحده تقدر تبريسي هكايا كطبقات. يعني هذيك درتها كتجربه والحمد لله نجحت معايا انني نخدم السانطير هكا طبقات على شكل تورته، بحال شكل بياس مونطي، وجات الحمد لله رائعه. واخا تبارك الله الحلو هاد السلطه هذه يعني واخا يعني كنبقاو نحركوها كالتبصيل، وداتو الكليانه ديالو بقى كما هو ما شاء الله على حقه وطريقه. نتمنى ان شاء الله هاد السلطه هذه تلقى استحسانكم. هنا بعد ما درت هذاك الاطار الاول كبير، درت السيركل اخر فوق منه اللي كيكون صغير شويه صافي، وكنبدا هكا نبريسي كيما شفتوا معايا. كنبريسيها بهذا الشكل هذا، كندير هكا واحد الكميه حتى كنبريسيه مزيان مزيان، وكنحاول ما نضغطش بزاف، حيت لا ضغطت غادي نهبط داك السيركل الوسط الثاني. المهم حنا كنبريسيو بنفس الوقت كنتكيسو شويه باش كيجي هكا مقاد. صافي هنا بعد ما بريسيتو كيما شفتوا معايا بهذا الشكل، بريسيت هذيك الطبقه الاولى في السيركل الاول العالي، ودرت الثانيه. صافي غناخذ المايونيز دائما كنشارككم به، نعطيكم في نفس الوقت في الفيديو هاد الطريقه ديال هاد المايونيز هذا، كيجي رائع بحال الجبن. فيه واحد كاس لاروب ديال العنبه ديال الحليب، كنديرو في واحد مولينكس، وكنضيف معاه واحد معلقه الموطارد، واحد 3 حتى 4 الفرماجات مربعين وثلثين، ولكن درت الفرماج داك كيري كيجي احسن. وكندير صافي، وكناخذ هذاك الموطارد والحليب وهذا الفرماج، وكنطحن كلشي مزيان، وكنبقى نضيف الزيت بالتدريج حتى كيبدا يعقد. من بعدا كندير شويه الملح وشويه البصل، وكنخدم به هكا في السلطه. صافي هنا بعد ما شفتوا معايا، بعد ما درتو هكا من فوق كانني كندهن واحد تورته هكا بالكريمه، انني فينيتها هكا بالمايونيز. غنحاول نحيد هاد السيركل غير بشويه باش تبقى محتفظه على الشكل ديالها، وكتجي زوينه، جات غزاله، جات رائعه صراحه. يعني قليل لان تبريسي لك هذا السانطير، لان ماشي سهل باش تبريسي سانطير بحال الروز، مازال الروز كيتعلق وكيقبط راسو، ولكن الحمد لله هاد التجربه بات بالنجاح ولله الحمد. هنا خديت شرائح ديال الفرماج ديال الساندويتش، هذاك اللي بالطعم الشيدار وهذاك العادي الابيض، تقريبا واحد 4 حبات من كل شكل قدوني. صافي هنا خديت الخضر اللي عندنا متوفره، انا خديت البطاطا، خديت خيزو، اللوبيا، الفجل، هذا خديت افوكا، كلشي درتهم هكا في الجوانب. هانتوما غادي تشوفوا الخضر اللي غادي نستف هنا، راه باش ما نطولش معكم الفيديو ونشارككم باهم حاجه اللي هي التزيين ديال هاد السلطه هذه. صافي هنا كناخذ الخضر اللي عندنا، الخضر اللي عندكم غادي تخدموا بها. بالنسبه لهذا الخص، هذا هذاك الخص الكبير ديال السلطات، وكيخدموا بها هكا في الدجاج، والله ما عرفت الاسم ديالو، راه كنشارككم بها في الفيديو الثاني. انا هاد المره هذه خديته شويه غالي، خديته 8 دراهم، ولكن راه واحد الحبه كبيره قدرت تصوب لكم 2 بصل. صافي هنا كما شفتوا معايا درت هذيك البطاطا هكا في الجوانب، درت الابيض هو الاول باش كيفتح لي اللون ديال السلطه. صافي دورت به الخضر كما شفتوا معايا، الخيار، الخيزو، اللوبيا، هذاك اللي شفتوا الاحمر، الفجل، الافوكا اللي رشيته بشويه الحامض، والباربه المسلوقه. صافي كناخذ هنايا السوريمي اللي قطعته على شكل هكا معينات كما شفتوا معايا، وغادي ندوروا هكا بحال شكل هكا الاجنحه، جاب هذا الشكل هكا زوين، وعطاوها واحد الجماليه مع داك اللون ديال هذاك الاورانج اللي فيه والابيض، تناسب مع دوك الالوان الطبيعيه اللي في هذه السلطه هذه. صراحه هاد
هاد السلطه هذه تحديت فيها نفسي وخدمتها بهذا الشكل، الحمد لله عطات واحد النتيجه اللي رائعه. يعني انا ما كنتش متخيل، ما كنتش يعني ملي بديت خدامه فيها ما كنتش عارفه الشكل اللي غادي نخدموا بها، والحمد لله توكلنا على الله والله سخر. هنا راه درت هاد الكروفيت هذا هكا في الجوانب، ولكن بان لي انه ما جاش عاطي للعين. طلعته كامل هكا الفوق، تبارك الله ما شاء الله، جاب واحد الشكل زوين. وغادي كيما شفتوا معايا في اول فيديو غادي نزين دوك الجوانب ديالو، جا كانه طورطه بالمايونيز نيت. بالنسبه لهذوك المعلقات هذوك اللي فيها هذاك راه خيزو، خديت الجبن كنكورو هكا وكنديرو في خيزو محكوك في الجهه الرقيقه. وكذلك هاد المعلقه اللي فيها هذاك الموف، خديت هذاك اللي شو الموف نيت اللي درتو في السلطه، حكيته في الجهه الرقيقه وكنبقى نكور هكا داك الجبن، كنكور الجبن وكنديرو كنعاود نكورو في بحال كنلبسو شي غريبه هكا بسكا كلاصي، كنكورو في داك خيزو محكوك وداك لي شو الموف محكوك. هنايا خديت السوريمي. بالنسبه لهذوك اللي في الجوانب خديت السوريمي درتو على شكل بابيو هكا، ودرت هكا السوريزات في الحمار وفي الاورانج وهذيك السوريز داك اللون. وخديت هنايا هاد السوريمي اللي بقى ليا، انا خديت واحد الكميات هكا قلال صافي، كنتني هكا على زوج وكيعطيني على شكل هكا وريضه، وكنديرو هكا من الجوانب عطاتها واحد الشكل زوين وراقي. صراحه هاد السلطه جات رائعه ملكيه. بالنسبه لهاد الكروفيت رويال راه كنصوتيه في شويه الملح والبزار وزبيده هكا، كنزين بها هكا كيما شفتوا معايا. هذا الكروفيت رويال هذاك الكبير خديت غير واحد كميه قليله اللي زينت بها صافي. غنبقى نستمر هكا ندير دوك وريضات هكا، كنبقى نختلف الالوان ديال هاد الداند فيمي، كاين عندي في اورانج، في الابيض، في هذا كيما شفتوا معايا جميع الاشكال. خدمته بهذا الشكل هذا. هنا في الوسط خديت المايونيز كيما شفتوا معايا، خديت هنا المايونيز وبوشيتو بهذاك البوق ديال لاكريم. عرفتي الاخت قالت لي ما شاء الله جاك كأن هاد السلطه طورطه يعني بياس مونتي. صافي هنا خديت هذاك المايونيز راه كيكون تبارك الله قابط راسو، بوشيت به هكا داك المايونيز هكا من الفوق في هذوك الفراغات ما بين هذاك الكروفيت، وعطى واحد الجماليه اللي رائعه. وزدت واحد اللمسه اللي هي خديت واحد الساشيه ديال كيتشوب اللي كتكون هكا مع لي ساندويتش او كيتشوب عندكم في الدار، درت هكا واحد نقيطات بهذيك الساشيات هكا فوق من هذاك المايونيز بهذا الشكل هذا، عطاها واحد الجماليه رائعه. وخديت الملمع الذهبي درته في هذيك الكريه اللي درت فيها الجبن وهذاك الموف، شوفوا ما شاء الله. وخديت هنايا خديت الملمع، وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال هاد السلطه اللي جات من اروع السلطات. بالنسبه لدوك الجوانب اللي لتحت خديت واحد البوس صغير درت فيه تا هو المايونيز وزينت به من الحواف كيما شفتوا معايا. نتمنى ان شاء الله هاد السلطه تلقى استحسانكم، كيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. انا خديت واحد ديفيغين درت فيهم هكا البيض مسلوق اللي درت ليه تا هو شويه ديال كيتشوب وشويه البافون، وخديت هاد الفيغين الاخر درت فيه شويه المايونيز بوشيتو كيما زينت به هكا ما بين هكا الكروفيت، وكيكون هذا هو الشكل النهائي الراقي ديالها. كيجي رائع. درت دوك فريشطات في داك الكريات اللي درت فيهم الجبن والخيز محكوك، ودوزت داك الجوانب كيما شفتوا معايا بواحد البوش اللي صغير وردت فيه تا هو المايونيز، كيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها. بالنسبه لهذيك الخضره باش غادي نرافقها كناخذ من هذاك المايونيز كنرخو شويه الملح وشويه الملح والبزار وكنقدموها هكا، وكيكون هذا هو الشكل النهائي. وبالصحه والراحه ما تنساوش التشجيعات. ولا وصلتوا معايا هنا ما تنساونيش من لي لايك ديالكم، الله يجازيكم بخير ويجعل في ميزان حسناتكم في الميزان المقبول. وهكا كان ممكن انكم تعموا الفائده، تلوحوا هذه السلطه هذه. يعني شي اخت عندها شي خطبه، عندها شي عراضه، عندها شي وليمه اللي بغات تكرم وتبهر الضياف ديالها، تقدم لهم هذه السلطه هذه اللي من ابداعي الخاص. وكنقولها ونعاودها، وكنتمنى من الاخوات الى طبقوا شي حاجه يذكروا الاسم ما فيها باس. انا صراحه ما قاريه على هذا الشيء ما حتى شي حاجه، هوايه يعني كنلقى باش نبدع كنعطي اللي عندي. وبالصحه والراحه، ونتلاقاو فيديو جديد وصفه جديده.